أرجوك يا صديقي الجميل عد إلى الواقع، عد إلى الواقع اليوم. وعشان تعود للواقع لازم تتعلم كيف تعدل عاداتك، وعشان تتعلم كيف تعدل عاداتك أرجوك ارجع تابع سلسلتين. الأولى العادات الذرية، ارجع تابعها، عبارة عن 4 مقاطع أو 5. والسلسلة الثانية لماذا ننام، أرجوك تابع لماذا ننام، أرجوك تابع لماذا ننام، لأنه أول خطوة في تعديل السلوك هو تعديل النوم. إذا تعدل النوم عدل كل شيء بعده. نوم متلخبط كل السلوكيات والعادات اللي بعدها متلخبطة. نصيحة،